وين هيدي فاضي؟ ميرسي. بدي عزبك، بدي قهوة سادة please. مرحبا. أهلين. كيفك؟ ça va؟ أنا قاعد هون شفتك فتي هلا مهضومة كثير. ميرسي. قلت لازم اتعرف عليك، أنا ما بحب خلي شيء بقلبي أنا. مهضومة. ميرسي. حلوة مهضومة بكل شيء. مجوزة، خاطبة، مصاحبة، شيء؟ لا بس ولا شيء؟ لا بس شو بك هيك عم يعني ليه حكيك سريع؟ ليه؟ أنا خلقي ضيق. نعم؟ خلقي ضيق. خلقك ضيق. دغري بعبق، يعني بعبق. خلقي ضيق ما بتق. ايه ممكن نتعرف؟ ايه اكيد. معلش؟ ايه طبعا. ممكن اقعد؟ ولك اهلا وسهلا. بتجنني ما احلاكي. شو الاسم الكريم؟ بلشنا سؤالات؟ نعم. بعد ما قعدت بلشنا سؤالات؟ شو؟ شو هي شو الاسم الكريم؟ بعد ما قعدت ما بدي اعرف شو اسمك؟ ضايق لي خلقي، دغري سؤالات. هلا بلشنا شو اسمك، بعد شوي شو بتشتغلي، بعدين كيف الشغل، كيف الصحة، وكثير هالقد. روح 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 اقعد محلك، روح. ايه؟ روح اقعد محلك. انت بتضايقي الخلق مبينة اصلا. انا بضيق الخلق؟ انت خرجك تتعرف على بنات. بس بس